اهلا وسهلا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم بخير؟ شوفوا، اليوم غنديروا الرفيسه، ما غنطولش عليكم الهضره. غنديروا الرفيسه، جايين عندي شي ناس وطلبوا مني الرفيسه الشهاوه، وغنديرها لكم بالطريقة ديالي المتواضعة وكتجي يا سلام. تبعوا معايا الفيديو. اول حاجة خليت هنا تقريبا فروج قل الربع، فروج كامل قل الربع. غسلته ونقيته كلشي البارح ونشف، ودابا يلاه غادي نصبو، لانني انا غنطيبها حتى الليل. غنصبو وغنخلي شويه داك هاد الفروج يشرب العطريه، عاد غادي نمشي نطيب المسمن ونرجع ليه نشعل عليه البوطه. المهم تبعوا معايا les détails. حاجة غنديرو الزيت، كاينش كيفاش ندير لكم بحال هكا، ولكن المهم راكم شفتوا هنايا كاين غير الدجاج بوحدو. غتبعوا معايا المراحل. اول حاجة غندير الزيت، انا غنخلط، غندير هذا وغندير شوية زيت العود. بالنسبة للعطريه غنديروا واحد المعيلقه ديال البزار، معلقه وربع بحال هكاك. الخرقوم غنديروا واحد المعلقة حتى هو ونص. سكينجبير غنديروا فيه واحد المعلقة حتى هو ونص. الملحة غديروا القياس ديالكم. المهم ما تملحوش بزاف في الاول، باش حتى الا رويتو وكانت داكشي ناقص زيدوا الملحة، يعني ملي يطيب الرو ذوقوا لقيتو ناقص في الملحة تزيدوا، ماشي تلقاو مالح فوق القياس. ندير واحد الكنوره ديال الدجاج. اخر حاجة الناس غنزيدوها دابا هي البصله. البصله شحال حارة. صافي البنات، دابا هادشي هذا اللي درت غادي نحركو بحال هكا مزيان، وغنخلي هاد الدجاج مع هاد العطريه هادي رقاد، وغنمشي دابا نطيب المسمن. انا déjà حاطه لكم وصفات ديال المسمن في القناة ديالي، غنخليهم لكم في صندوق الوصف. دابا غنهتموا غير بالمرقه باش ما يجيكمش الفيديو طويل. المهم واحد شوية ونرجع لكم من بعد ما هادشي رقاد مزيان. ها انتم البنات شوفوا ما شاء الله شحال ديال المسمن صاوبت، او حلو تبارك الله. انا تندير هذا المثلث، يعني واخا تيبرد، هادو راه من الاولات اللي صوبت، واخا تيبرد تيبقى محلول بوحدو. المهم دابا غادي نمشيو نردو المرقه نكملو، حيت باقي انا قبيلة غير رقدت الدجاج، باقي ما زدتش ليه شحال من حاجة. حاليا البنات غادي نمشي نخلي هذا غنغطيه بما كملت المريقه، لانه انا déjà باقي ما درت لا مساخن لا حلبة، ما باقي ما زدتش داك الخرقوم الصفر باش يعطيه اللون، وهادشي كله غنديرو انا وياكم. نمشي نحط هادشي بعدا ونرجع لكم. نزيدو هذا البنات الملون، الا كنديرو انا غير في الرفيسه، غير باش ما تجيش المرقه ديالها بيضاء، لان الخرقوم الاخر ما فيهش اللون. كاين اللي عنده الزعفران احسن. دابا غنديرها فوق البوطه تشحر. البنات هادشي دابا غنشحر، غنحركو. شفتو من بعد ما حركتو دابا غنزيد واحد شوية ديال الماء باش ما تحركش ديك العطريه، نزيدها واحد جغيمه صافي، ونخليها دابا تشحر مع ديك الماء. بالنسبة للثومه البنات راني ما درتهاش، لان غتاكلها معنا السيدة كبيرة ف l'âge، وخفت طلع la tension ولا شي حاجة، فمن الافضل قلت بلا ما نديرها. ما تنساوش نتوما ديروها وديروا شي كركوبه كبيرة. هادو هما البصيلات البنات اللي غنستعمل، جوجات كبار ووحده moyenne، نقيهم نتوما ونرجع لكم. من بعد ما تشحر ليا دابا الدجاجة البنات، غنرمي البصله اللي كنت وريتكم، ها هي قطعتها، كنقطعها طويلة وكنبقى نحلها بحال هكا باش يجيو طريفات زوينين، ما تجيش هكا طايبه مجموعة. ضروري غتبقاو بحال هكا تحلوها كاملة باش تجيكم زوينة. المهم راه غتشوفوا ان شاء الله في الاخر ديال الفيديو كيفاش كتجي. العدس انا غندير فيها العدس، ها هو العدس انا هنا راني مفزكاه، دابا مفزكاه شي نص ساعة باش فزكتو باش ما تجيش فيه ديك القشرة ديالو. وغندير فيها الفول. اول حاجة بعدا غنرمي البصله هي الاولى، عاد غنرمي العدس، عاد غنروي الروا. كنروي انا بالماء طايبه، déjà درت الماء طاب طفيت عليه، غنروي به وغنخلي تطلع في هذيك الغليه مزيان. عاد غنزيد واحد المعلقة ديال المساخن وتا طيب واحد نص طيبة، داك العدس طيب واحد نص طيبة، عاد غنزيد الفول، حيت الفول درتو من الاول تيذوب، ما كتجيش زوينة، لا ما يبقى واقف. هادشي اللي كيعجبني انا فعلا. المهم تبعوا معايا، غنمشي بعدا نرمي هاد البصله ونرجع لكم. البنات راه هي رميت البصله، رميت من فوق العدس، دابا غنرويو بميها سخونة، يبان لكم البخار طالع، شفتوا؟ نروي غير شوية ونحرك، نروي شوية ونحرك. هاي رويتها مزيان كيف ما كتشوفوا البنات. غنخليها دابا حتى طيب واحد نص طيبة، عاد غنزيد دوك المساخن والفول. ها هي المريقه ديالنا غلات، زدت فيها واحد المعلقة صغيرة ديال المساخن، ما كنكثرش. هنايا الفول ما بغيتش نطيبو معاهم، طيبته بوحدو، درتو هنايا تحيد بعدا منو دوك الزروبيه، حيت لا درتو في المرقه نيشان غادي يطلق ليا الزروبيه. وهنايا كنسلق شوية اللوز حيت غنقليه، غنزوق به، غنسلقو نفسخو ونقليه، وانتم معايا. البنات دابا اللوز ملي تسلق انا تنفسخ فيه بحال هكا، كيولي ساهل ملي كتسلقيه باش نديرو شوية ديال الزيت يتقلى. داك الفول ملي طاب ها هو، شوفوا دابا راه طاب، شفتوا؟ ولا على مزويناتو. انا كيجيني بحالو كيتغمس يبان، ماشي يجي دايب. دابا غنديرو، غادي نطفي، غادي غير نرميه غير واحد 5 دقائق ما كاملاش مع داك الماء ديال الرفيسه ديال الروا باش يتشرب، ما يبقاش هكا باسل، لانه مسلوق بلا ملحة بلا والو. صافي ونطفي عليها. وبالنسبة للحلبه ها هي انا راه كنطيبها بوحدها في واحد الجغيمه ديال الروا بوحدها، باش ما طلقش ليا ديك البنه في الرفيسه، حيت انا ما تنبغيهاش. كاين اللي كيبغيها، الناس اللي دايرة اليوم كيبغيوها، كيوصيو عليها باش تكون، انا ما تنبغيهاش ما تنديرهاش. غنديرها بوحدها، نحطها لي تغمس بوحدها. هو البنات اللوز كنقلي فيه، الحلبة ها هي راه طابت، شوفوها الروا ها هي صافي. غنقلي الروز غنقلي اللوز، وغنكون نقدر نزيد شي بيضات نسلقهم وغنكون ساليت. عرفتوا يا البنات راه سقيتها وبدينا كناكلو عاد، وانا نتفكر راسي ما صورتش لكم ناكلو، حيد حيد وخنصور. المهم هانتوما اختي قبلوا عليا، انا راه ما عنديش مع ال décoration داكشي. نتمنى تعجبكم، وراه جات بنينه وفن، حماق ولا والله القاسم. المهم حتى لهنا غيكون الفيديو ديالي سهلة، ولا عجبكم ما تنساوش ليا like وال partage، ونتلاقاو في الفيديو الجاي. تهلاو بزاف بزاف راسكم، bye bye.